الهموم لاشغلت بالي وخلت عيوني ما تنام. غيرة الجبن أرض خلا ولا علوم، كل ما جال الهواجس في الصدر ازدحام. لا عطل خيع لا شبك ولا عقوم، واستوى ممشاه فالدرب والخط استقام. رحت فوسع من شروره لي ضلع البقوم، واسترحت من المشاغل وروتين الدوام. ولا وقف بطرف روض شذا نبته يعوم، ما بنوا فيها الكواشيت والبد والخيام. ما تشوف اللم سالم مع اطيافه تحوم، يا صلاة الله على المصطفى وازكى السلام. البختري بمثانيه غد لكموم، والخزام زورها كأنه رقاب النعام. معنى شمل بالوفا طيبهم فوق اللزوم، خف نفس وحسن خلق وشكاله واحترام. كل يقول الخويه تريح ومخدوم، يعتبر خدمة خويه على صدره وسام. وقبسوا نار مشاهبها مثل النجوم، لاشتعل سمر من الرمث فشناقه يدام. نذكر العرمه من أول ونيران العروض، والقطين اللي عليها قبل 50 عام. الوطى غادم بساتين والأجواء غيوم، يدخلك جو السعادة وجو الانسجام. والمخاليب الحبارة على خده رسوم، رسمها عقب المطار مثل دقات الوشام. في خدود اللي توقف لا وصلتها العلوم، ما لا شبه اللهجة ولا راح الكلام. بالجمال يهوي لا عاد ابوها شيخ قوم بالي